الله جل وعلا مريتين سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أب الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبرا أحواتي حزنايو زلنا دروسناتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تباهيلو زسوع إزي قليئو قدم حج تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات اللو اتقليئو دماني قنا ديمت ناؤنا من قدو دلنا هنياتو بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة لنا أشتغل نوصل كمينا إتن عبيتي أشراط الساعة نسن انتحر دا أمزين قيامة أفتي بداية مجمرنا قيامة بسيحة خمزلة يردان لذلك انتهي بالأني أنت زي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم أنت بزنا يمجر الشانبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قدي تودي بالساوي يغربون بحمد الله عز وجل كساب لومي بزوح فليتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة إذا ملكتاتنا يوم القيامة زبلنا يو قليء له متنقغتا قليء له كم خبر مزئنا زو قدايزي كركب مخانو كأكدمي قيامة ممتعة أفت دروسناتنا أينا نغزل دلنا كابز حليفنا ون نفس درسنا نخيد بحنسب كنا مأنتي كنريو الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أحواتي بزوح نقر فليتنا بزعباء ناي أشراط الساعة كأكدمي يوم القيامة انتاي كم دمتسئ بزوح قاو فليتنا لما عنتون مغزل تاناتو كنوسدينا لما عنتي انتاي كنوسدينا كافتي كأكدم قيامة در رأي نبي عليه الصلاة والسلام دي نقرونا انتهي لنا كثرة المعازف انتهي مالتيو موزيكا خبزيحي لما النبي عليه الصلاة والسلام عجيب نبي صلى الله عليه وسلم ناي تخكل نبي مخانم اتدمت وربزح للتزاربنا كاب رب سبحانه وتعالى سلزمت زخونة ولا حنت انتهي ولا حنت تجاجي ونجر يلن بلا يجاجين من النبي صلى الله عليه وسلم من تايت الزاربوه وحي كاب رب سبحانه وتعالى زوارد سلا زخنة انتاي لومنا كأقدم قيامة انتاي كبزحي لهم معازف كبزحي لهم موسيقى كبزحي لهم النبي عليه الصلاة والسلام دحر داري إنايو أبزقوا النازي دخون خفت راديو خفت تلفزيون كفت دخون نجر زي انترنت كفت أفت انترنت ون زي السوشيال ميديا ندحر دا أكفيت كا تويتر ولا فيسبوك يخون ولا يوتيوب يخون ولا كالئ دحر دا أكفيت كا انتا يقدم دمسكا موسيقى دمسكا أزي حاد خافت النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا كبزح مخانو زقود دايزي كمون اتزخف نجر ناتو دماني انتا أيو قال خاب أمة محمد صلى الله عليه وسلم نزقو دايزي كم حلال جيرم كوستو يوم بل حلال يلوم بزعبوه خزارو يوم دبلو النبي عليه الصلاة والسلام نسو وديقو مالتيو أب حديث البخاري معلقا انتهي بالحديث لنا انتهي بالكافتو أمنا النبي عليه الصلاة والسلام سي يستحلون الحرى والحرير والمعازف يلوم النبي عليه الصلاة والسلام انتهي مالتي زي كقدمة قيامة ممسوسي كم زخر رأي يلو من النبي عليه الصلاة والسلام انتهي يستحلون المعازف معازف زي موسيقى حلال يخبلوا ويأم سبات تنتخون كأخا خندز تزارب دلخ انتهي من يلوك حرام زي موسيقى حرام كابي دمس خاي كم زيلو تسب انتخ قبركايو كم زيلو تسب كاتعكايو خزاربكايو مع أنه نسخات بلو الله رب سبحانه وتعالى خمزيلو نبي صلى الله عليه وسلم كم زيلهم انتاز موسيقى رب سبحانه وتعالى حلال أي قبرون حرام يجيروا القرآن ناتو حرام يجيروا من النبي عليه الصلاة والسلام تبلو دلخا نعو انت يقبر مالتيو يكاتعلو نزقو دايزي حلال يلو كاتعلو يلو منا النبي عليه الصلاة والسلام سلازي ازقو دايزون كمتي زحالة فدذكرنايو كافت علاماتاتنا يوم القيامة ترأيو يرأيون الله ازقو دايزي
كساب إذ أوان نازي زلنا يوم كذلك خفتي علاماتنا يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم نقرونا دماني انتهى لنا كثرة شرب الخمر مستتات بزحك ستيلو إذا مستزي بزح نخستي دمان اندحر دا رئيخايو خا انتاي كهلو والو ناتو مصانع كهلو والو ناتو مسرح بوتاتات كالرأي والو وكهلو والو دحر دارينا أبز أوانزي مصانع يعني فابريكاتات ناي مسته أب ملوء علم كندي عينات أسمات ناي مستلو إزيل كادي ودا أسمات ناي مستلو وموخ بزحوناتو دماني كما يكوينو إز مستزمالتيو بتقراموز جيركا بمعلبات جيركا بقلة جيركا انتاي مالتيو علم بملوء أطلق لي قمو بزي مستزم مالتيو إذا خاء كستئي بزوحي لو منها ماتيو وللأسف الشديد أبز أوان ناز انتاي مالتيو اتس شمناتا خي ترفه شمناتا تغير الله خمت النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه يش يغيرونها أو دماني اتس شمناتا كأيرومسي بخالق شم كتصوع وائم نتعمستتي أدبلوه أبز أوان نازي شمناتا تغيرا مستز نبرت انتاي كوينا مالتي حجيزي مشروبات روحية يبلو قال سبات ناي هوت مسبلوه نمنتاي ما انت انتاخ قبروا ما انتي كراغوا ويدماني أفكو صبيلو من عام ما انتي كهبو خانزا مستزيئة ما انت نخدستيا مالتيو زفريش انتي تقبركا خلاص نسخا تاي قبر ستا مستخا يعني نبسخاتي همنات كادلكا حسابنات كادلكا قرب يا أخي مزاناقع خونكا زنقع يا أخي انتاي قبر ستا يلو تسب حتى نعوص أو عيد تقبرو انتاي كوين مالتيوم بزيحهم نزقو دايزي أو عيد نعود قبرلو فمستي أبز أوان نازي بالطعمي بزيحو بالطعمون ببزح دماني يستيالو طبيعة الحال زي مستزي مستاي رب سبحانه وتعالى حرام جيروا القرآن كمون النبي عليه الصلاة والسلام حرام لمه بل زي حرام زي كافت كبائر الذنوب كبائر الذنوب انتاي مالتي حواتي كلت عينت زنبتات اللهم إلهم علماء تقليقوا صغائر لهم نأشتو زنبتات اللو زي نأشتو زنبتات زي رب سبحانه وتعالى بتمعالتا وزقات مكا شقرات بتمعالتا وزقات مكا حمام يخون ويقل شقرات يخون بوز دمساسي زي صغائر الذنوب زي كبائر الذنوب لكن إذا كبائر الذنوب بمنتاي زي دمساسي لهم علماء بتوبة دمساسي لهم إذا كبائر الذنوب زي بتوبة دمساسي لهم من علماء إذا دماني تتقسخاو بزو حلو كم منتاي كم زموت كم مستاي كم حاسوت كم متقاس ندق سبات كم سحر زيتات قال زيتات مولو انتاي مالتي كافت عبيت زنبتات ممكن سحر ناب شركة قصو يعتويو لكن مسؤول بحنساب تتغيسو مزئي مالتي خفت عبيتي زنبتات رب سبحانه وتعالى زت انكغنا زقود دايزي توبا زد ليو زنب مالتي فمستاي كافت عبيت زنبتاتيو توبا ناب رب سبحانه وتعالى زد ليو النبي عليه الصلاة والسلام كبزحي لو منا أبز أوانزي بزيح له مالتيو فأنت اتساتي ينعو توبا بلنا برب سبحانه وتعالى تملس نبلك مالتي طيب ازي حدا خافت النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا مستخ بزيحي مستخ ستة يدبلونا ترأيو أبز أوان نازي يرأيون له كساب إز أوان زي كذلك كافتي نبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا دماني كالرأي يدبلونا الترأي أنت يالنا زخرفة المساجد لهم النبي صلى الله عليه وسلم عجيب مساجد سنتاخت كونها كانت أبارقوا وايم سبات لهم مساجد انتاخ قبروا وايم كانت أبارقوا وايم نت مساجد لهم أبز أوان زند حر داري إخا قلا مساجد انتا ايد مسل قبد مسل مسجد مالتي اتساب انتا يخون مباهات يقبر دا أكل مسجد وكوني اكل زندقو ود اكل زندقو مسجد أو كم زدو الله يتعطاتكو قبكو ايو نوعو أعود اللو فيوروتات أعود اللو زراتي أعود اللو انتاي أعود اللو من صبراقسي كم عينتو كون يلند بهاللو انتاي كمتسيلو من نبي عليه الصلاة والسلام مباهات قبرو يوم كأن مقيامة مسجد كنودكم كلوسي ناتي يبلس تبلو أوان كمتسيلو من النبي عليه الصلاة والسلام الزخاء أبز أوان نريو أزلنا مالتي كندي مساجد بعالم حجي عينها أزورا بالكان مرأي انتاي كتريخا مالتي حدا خاب حدا دبلس حدا خاب حدا انتاي دخول مالتيو يعني مباهات تكبر له كتري خامات قاليو صحفتات دبزحو قاليو انتاي مالتيو اتي
من صبارق نجر ناتو تجيت تبلو مالتيو نعود بزحو يعني بزوح كم زعينت كالرأي لما النبي عليه الصلاة والسلام إذا دمان انتاي مالتيو إذا دماني ترأيو إلى من النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يباهي الناس في المساجد كساب انتاي تقبرو كساب مباهات تقبرو ناتي يبلس نا أكل مسجد كميديو زبهال اللؤوان كما تسيلو من النبي عليه الصلاة والسلام إذا دماني ترأيون يرأيين هذا مالتيو زين دحر دقا أزور بالك عينها قمت زبلنايو انتاي كخونيو يعني كتريون كتفولتون بقليلو تخيلي خامالتيو طبيعة الحال إذا انتاي مالتيو ممكن خير كخون خيل ممكن شر كخون خيل أتي مباهات ناتي مبال نزي ربيلك نختفلت إلك من داقو إذا انتاي مالتيو زيت رب سبحانه وتعالى دسألوه انت دا على أحد سبسي أنا إذا مسجد زي أصابي بقيد اللهو مكيفات أبزي حلو زلخو أزحيلة يد اللهو أقفي حيد اللهو زغلو زي سب نخط قمالو قليل نحر داقو انتسب جيروه طبيعة الحال انتهي كونني ماتزي نشار هاي كونني خمت زتغسنايو أتى النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا كأكد مقيام الساعة خمسي يدبلوه قليو نخير علو تزر أخاي ولا حنتي شر يبولو انت موداقو انتهي دا كمتس مخانا نقيرو منا مسير إنا يو بعيننا مالتيو إذا خا ملكتنا يوم القيامة أيو قليو لكن نشري مالتيو أتشر دماني كأوهن تنكغيلهم كأ نجيرو مناكم أون إذا قد دايز خمسي يسود دماني علامة ملكتنا يوم القيامة إلهم نجيرو منا دوا دغلو يعني نريو بعيننا دماني بزقوانا له دايما زقون بزوح كأوتات دماني قالو طيب كافتي علامات ناي يوم القيامة كذلك يعني در رأي ويدماني الترأي دمان النبي عليه الصلاة والسلام بتغسلنا أنت يالو التطاول في البنيان الله زموني حجين دحر دقا بزعبو تزاريبنا بالتعمي كل سبد فولطو مبزحت سبد رأيو بعينو دي رأيه بمنتاي رئيوه مالتيو بميديا رئيوه مالتيو السخاء انتايو مكأددام ناتي مندق يعبي مالتيو وهي ناتي هنسا يعبي زبهالو اللقوان كمسيلو مالتيو أبز قوان نازن دحر دارينايو زعابي ويدمان زنوحي هنسا أب عالم من تيركب حجي أب دبي مالتيو دحر داري خيوزي مبنازي لعلي يعني كندي مالتيو شو 100 متر زخون انتايو هنسا يزي بلاسو زي شو 100 متر كب منتاي كب مريت نلعلم مالتيو الله أكبر زي 1 كيلومتر قريب حجون نخند قوة زدالو دلو أبز قوانا دماني أم منتاي اللو أب جدة دمان اللو أب جدة زخاء عبي كندك بتصحيلهم لعلي 1 كيلومتر نسماي كديب لهم مالتهم يعني 1 كيلومتر شحن قلن مترو خوني لهم عجيب زي 1 كيلومتر نلعلي نسماي شح مترو نسماي زديب مندق النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه يتطاولون في البنيان دبلوه زي بعين ترأي مالتي الله أكبر لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ربنا سبحانه وتعالى نبي عليه الصلاة والسلام كوني بوغا بيلون كاو أفو ما يكون اندزاربو تزربا انتهي دقا وحي رب سبحانه وتعالى زورد لهم كاو برهان حيزوم يوم بتزرباناتهم دزاربو ويلو ربنا سبحانه وتعالى اتزبلوه قد محجي أبوان دحر النبي عليه الصلاة والسلام كان دي سبات قروب ترأيو قال سبات انتهي جيرون مالتيهم اتي بالاسوناتهم العلد بلت قربت اللي جيرو ما زي ترأيو لتسبقوا يدنقني رماتيو أفتو أوانو نسي نيرو صحيح كوم دا بلت أوان دا وسين دا زايد انت أوان دا خد دماني انتاي كوينو أبز أوانا 1 كيلومتر نسماي قصون بزيحهم مالتيهم انتاي بهال ناطحات السحاب نزي دبناز وقع هنصاتات تهانيسو مالتيو حتى قال دبناتات أبقال هقرات انتاي يخون مالتيو يعني فرق نايت بلاسو يبزح مالتيو نمنتاي اتي هنسا بتعمي عبن نوي حنس لزخونه زي حدا خفتي علاماتات نا يوم القيامة ملكتات نا يوم القيامة نبي عليه الصلاة والسلام كما سيد بلوه دوز دمسة درأنا يوب عيننا أبز أولنا ونريئو زلنا قناون انتهي تقبروا اللو دلو تطاول مكددام زقبروا اللو زلو أبز أوان زي حتى النبي عليه الصلاة والسلام أبقلق الحديث انتهي لهم زي أتم عرب يوميلو عرب سي انتهي خقبريهم تطاول خقبريهم زم عرب زياتهم أفتؤوان كقدم النبي عليه الصلاة والسلام بل أفتؤوان النبي عليه الصلاة والسلام زياتهم تأمنيرهم قواسوت يمنيرهم
ብዙሓት ካብኣቶም ጓሶት እዮም ነይሮም እዞም ሰባት እዚኣቶም መብናናቶም መንደቕናቶም ድሕር ዳሪኻዮም ህንጻታትናቶም ድሕር ዳሪኻዮም ትሑት ነይሩ እዞም ከምዚ ዝነበሩ ሰባት እዚኣቶም እንታይ ክኾኒኦም የተጣወሉና ፊል ቡንያን ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ኢሎም ናሲ ክቃዳደሚኦም ናብ ምንታይ ናተይ ህንጻ ይበዝሕ ይነውሕ ናተይ ህንጻ ይነውሕ ዝብሉሉ እዋን ክመጽእ ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሕጂ ኸኣ ኣብ ሃገራት ዓረብ እንድሕር ዳሪናዮ እቶም ዓረብ ነፍሶም ገለ ሃገራት ካብ ገለ ሃገራት ዝነውሐ ይነድቁ ገለ ሃገራት ካብ ገለ ሃገራት ድማኒ ዝነውሐ ይነድቁ ኩሎም እንታይ ይገብሩ ኣለዉ ከምቲ ዝበልዎ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይቀዳደሙ ኣለዉ ነዚ ጉዳይ እዚ ጠቢዐት الحال ከምቲ ዝበልናዮ እዚ ንኸይርን ንሸርን ዓላማ የብሉን ኢነማ ايش እቲ ሸር እንታይ እዩ ንሸር እንድሕር ዳ ተጠቂሞምሉ ስናዲቆሞ ደለዉ ሸር ክኸውን ንኸይር እንድሕር ዳ ንዲቆሞ ድማኒ ንኸይር ክኸውን እዩ እዚ ጉዳይ እዚ እቲ ምህናፁ ላኪን እቲ ብዓይንና ንሪኦ ዘለና ሓደ ካፍቲ እንታይ ማለት እዩ ሓደ ካፍቲ ዓላማታት ምልክታት ናይ يوم القيامة ነቢ عليه الصلاة والسلام ክመጽእ ይድበሉና ድመፀ ጉዳይ ሓደ ንሱ እዩ ማለት እዩ كذلك ነቢ عليه الصلاة والسلام ካፍቲ ዝነገሩና ድማ እንታይ ኢሎምና ነቢ عليه الصلاة والسلام أن تلد الأمة ربتها እዚ ድማ እንታይ ኢሎም يعني ሓንቲ ሰበይቲሲ ወይ ሓንቲ ጊላድ እዮም ድብልዎ ወይ ባርያድ እዮም ድብልዎ እዛ ሰበይቲ እዚኣ እንታይ ክትወልድ ኢሎምና እዚኣሲ ሰይድ ናታ ጎይታ ናታ ንኽትወልድ ኢሎም እዚ ዑለማ طبعا ኣሕዋተይ ነናቶም እንታይ ሂቦምሉ መግለፂ ሂቦምሉ ገሊኦም ኢሎም ሓንቲ እንድሕር ዳኣ ባርያ ነይራ ኮይና ኣብ ትሕቲ ሰብኣያ ምስ ወለደት እቲ ትወልዶ ውላድ እንታይ ይኸውን ኢሎም እዚ ውላድ እዚ ናታ ሰይድ ይኸውን ኢሎም ንምንታይ ኣቦኡ ሑር ስለ ዝኾነ ገሊኦም ከዓ ኢሎም ላ ሓታ እቲ ዝረኣይ ኣብዚ እዋንና እዚ እውን መጠንቀቕታ ዝግበር ማለት እዩ ክንህበሉ ዝግባአና ነገር ማለት እዩ ንሱ ከዓ ሓንቲ ሰበይቲ እታ ውላድ ናታሲ ምስኣ ምስተዲኣ እንታይ ኮይና ከምንታይ ኮይና ትዛረብ ማለት እዩ ልክዕ ከምዚ ምንታይ ልክዕ ከምዚ ጎይታ ናታ ኮይና ትዛረብ ምስኣ ማለት እዩ ሕጂታ ኣደ ነታ ጓላ እንድሕር ዳኣ ክትእዝዛ ጀሚራ ኣንቲ ጓለይ ከምዚ ግበር እንድሕር ዳ ኢላታ ኣይግብርኒ ኣይደልኒ ከምዚ ክኸውን እንታይ ትኸውን ማለት እዩ ልክዕ ኣዛዚት ናይ የዲኣ ኮይና ንሳ ውላድ ውላድሲ ከም ኣዛዚት ናይ የዲኣ ትኾነሉ እዋን ይመጽእ ማለት እዩ እዚ መጠንቀቕታ ማለት እዩ ነቶም ዕቁቅ ልዋሊደይን ዘለዎም ሰባት ነቶም ንወለዶም ደይምእዘዙ ዝኾኑ ሰባት መጠንቀቕታ እዩ ጠቢዐት الحال ንምንታይ እዚ ሓደ ካፍቲ ዓላማታት ናይ يوم القيامة ስለ ዝኾነ ኣሕዋተይ እዚ ድማኒ ነቢ عليه الصلاة والسلام ክመጽእ ኢሎሞ መጽኡ ድማ ንርኢናዮ ጅብሪል عليه الصلاة والسلام ናብ ነቢ عليه الصلاة والسلام ምስ መጸ መጽኡ ኢልዎም متى الساعة معاسيا يوم القيامة تأكل إلوه انتهي لهم النبي عليه الصلاة والسلام ما المسؤول عنها بعالم من السائل اتحاتاتايسي كافت تحتاتاي نلعل فلتات يبلون بزعباء لكن اندحر دا أدليخا كنقركات علامات ناتا ملكت ناتا إذا قد دايز اندحر دا أمسيو ذا قيامة زيا أخيلا مالتيا ذا قيامة زيا أب أفدق بسيحة مالتيا إلو مني جبريل نقرمو كاو انتهي نقرمو اتأقدم بالناس تغسنايا انتهي لمو رعاء الشاه زيوم قواصوت نبرو يعني دخاتات نبرو سبات سي انتهي كخون يوم يتطاولون في البنيان لهم النبي عليه الصلاة والسلام زمسا زياتهم ناتي هنسا ينوح ناتي هنسا ينوح لهم دك عدد ملو اوان كمتسيو دحراي انتهي لهم وان تلد الأمة ربتها كم هو انتهي كمتسيو اتا اما دماني اذا باريا دمان انتهي كتولد يعني قويتاناتا يعني قويت النت كم قويت النت عينت ناتا تخون الله ولاد كتولد لهم النبي عليه الصلاة والسلام طبيعة الحال زي كم زبلنا يوم سواء اتي باريان يرى ولاد ولدته نسا ويدماني حور ولدته يخون ويون كم زبلنا يوم زوم نولاديتهم بحماق الزرار بعد الزاربو لك كم قويتوت كوينم نعاء الزاربو سبات زون نعو تقلال سلازخونه زي قد عايزين تاخن قبرو اللي يقبعنا كنت نقاقل اللي يقبعنا زون حادة كافت انتايو ملكت ناي يوم القيامة ايو ملكتات ناي يوم القيامة نبي عليه الصلاة والسلام كما تسي يدبلوه الترأي حادة كاو ايو زمالتيو لذلك احواتي نبي عليه الصلاة والسلام كل زنقرونا بزعبا ناي يوم القيامة بزوح كاو رئينا بزوح كاو رئينا زو كل قداي زي انت ايزا ردانا إذا قيامة زيئة
نحنا أب أفدجناتا إنا دلنا إذا قيامة أب أفدجناتا إنا دلنا حواتي إذا دماني انتاي يجددنا نفسنا خنتمت كنفرح كنقوايي سناي تقبار كنكبر يجددنا زكدا يزن منتاي إذا قيامة زيا كم تستغسنا يافتي زي حلف دروسات انت دا أموت كان السخاء قيامها قوي قيمة أي موت كان كبهوت كان لخا خني تريو لخا تعلامات ملكتاتنا يوم القيامة دماني ندا بزح ندا ترأي يمص له إذن دا ترأي دمص له دماني ألو قل نايتي علامات ملكتاتنا يوم القيامة قدمتا أفدق مالتيو حجي نحنا من البات ندحر دا كم مثالي خوينو أفتخان شلو قدم خان شلو لنا مالتيو تقاليو انتاي مالتيو قدمتا أففيت نايتا غزا دبس حلون قال خاو دماني ألو زخول زي كنريوين أفتي دروس ناتما أفتي دروس قتصيلو دمصنا بإذن الله سبحانه وتعالى سلازي حواتي أفتي من قدو سلازي لنا ناب رب سبحانه وتعالى كنملس رب سبحانه وتعالى كنفرح سناي تكبار كنبزح يقبالنا بحول الله سبحانه وتعالى نايلوم مع درسنا أبزخن ودئنا أفتي دخصل مدب كنرقب بإذن الله سبحانه وتعالى أن ربنا سبحانه وتعالى نلمنا كساب شعوه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل وعلا مريت سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أبى الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبران أحواتي حجنايو زلنا دروساتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تباهيلو زسوع إزي قليئو قدم حج تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات ألو اتقاليئو دماني قنا ديمتس ناونا من قدو دلنا خنياتو زقننا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة نأشتو نوصل كنينا اتن عبيتي أشراط الساعة نسن اندحر أمسين قيامة أفتي بداية مجمرنا قيامة بسيحة خمزلة يردان لذلك انتايب الآن تازي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم أنت بزناي مجرش نبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قد تودي بالساوي يغربون